سمتكم مرحبا بكم الناس الكل اللي قاعدين يتبعوا فينا وين ما كنتم من الاستوديو كونيكتي نتاع راديو اي اف ام. 5 اسئله تعرفوا عليهم اكثر كل مره على موضوع جديد. ظاهر لي الكلمه هذيا باش تسمعوها برشا منكم اللي اول مره مصممي الفضاءات. بحذانا فاطمه تريكي عضو مؤسس الجمعيه التونسيه لمهندسي ومصممي الفضاءات. مرحبا بك. شنو احوالك؟ الحمد لله. très bien. السؤال الاول فيسع فيش تتمثل الجمعيه وش معناتها مصممي الفضاءات؟ احنا الجمعيه التونسيه لمصممي ومهندسي الفضاءات نيجن اسوسيشن بلانسكيب اركيتكت اند انجينير. بالانجلي احلى. بالانجلي تعطي جميل مزياده. On est membre de la Fédération internationale des architectes paysagistes IFLA depuis 2014. En fait, احنا تأسسنا في 2013. On est membre في IFLA depuis 2014. احنا جمعيه مهنيه. الاوبجيكتيف نتاعنا ان entre بين ندافعوا على لو ميتي داركتيكت بيزاجيست في تونس والبرا. خليني نسالك سؤالي الثاني انا لا فاطمه، خاطر فما حاجه مهمه. انت كي تقولي ندافعوا على المهنه هذيا معناتها المهنه هذيا مقموعه شويه، سورتو احنا كي نراو الشارع نتاعنا كيفاش يهيئ، كيفاش يصور، كيفاش نلقاو مثلا باش ناخذ اكزامبل صغير حتى لكن ما يمثلش المهنه نتاعكم كليا، لكن لي غون بوين الفضاءات العامه نقولوا وينكم؟ نقولوا وين خاطر او فيت هي سي توت اون بوليتيك. المشكله مش فما تغييب معناتها فما تغييب. يعني احنا اون بلوتو يعني اللي احنا ندافعوا عليه احنا اون بلوتو كونسيديري كوم دي بلانتور كو دي اميناجور. Au fait, on est des aménageurs, on n'est pas des planteurs. انتم ما تزرعوش كهو، انتم عندكم تصور كامل voilà. ورؤيه كامله. اكزاكتومون. والمشكله اللي في اكثريه الاحوال باش يعني ما نعممش مي نقولوا 95% دي كا اللي le paysagiste il est appelé comme un planteur pas comme un aménageur. alors que فما رؤيه كامله وفما تصور كامل وفما هندسه كامله احنا يمكن نفتقدوها. هذيك علاش ما نراوش الجماليه في الشوارع نتاعنا. ديما نخلطوا في دقيقه 90 هيت نزرعوا ورده لهنا وشجره لهنا. يلا خلينا نمشي باش ندشنوا باش نستقبلوا السيد الوزير. يلا سيد رئيس الحكومه تحيه لهم دايور كان تسمعوا فينا. هذا الكل قاعد يصير. جوستومون احنا نحكيو على مشروع جديد انتم تقوموا به في الجمعيه نتاعكم، ان بلان ديفلوبمون لوكاليتي تاع تيبار. نراو في برشا بلايص يمكن الاهالي قاعدين ياخذوا الانيشيتيف باش يعملوا التصور نتاعهم الخاص، مره تصيب ومره تخيب، لكن مجهود يذكر فيشكر. اما جمعيتكم انتم دي بروفيسيونيل دو سو ميتيي اليوم تخموا في لوكاليتي تاع تيبار. شنو هو المشروع هذا بالضبط؟ المشروع هذا دراسه التخطيط المحلي المستدام لبلديه تيبار. هو مشروع بون احنا من 2013 يعني دوبوي لا كرياسيون تاع تالاي on est en train de mijoter فيه. في 2016 on a eu un financement du projet South Med Civic Culture Value qui est financé par l'Union européenne sous le programme régional Med Culture. Le projet, l'idée du projet est au fait Tibar, c'est un exemple. Mais l'idée c'est beaucoup plus générale. C'est un prototype. Voilà, en quelque sorte c'est un projet pilote. L'idée c'est نحبوا نغيروا l'image تاع المناطق الريفيه، البلديات ذات الطابع الريفي. خلينا نمشي للسؤال الرابع. جوستومون انتم التصور نتاعكم للمنطقه تيبار شنو كان؟ انتم خديتوا منطقه ريفيه وقلتوا احنا باش نردوها عن بروتوتيب، باش تولي مثال. كيفاش التصور نتاعكم؟ كيفاش كانت الميثودولوجيا على الخدمه على تيبار؟ احنا لا ميثودولوجي اللي تبعناها سي يعني لو بروجي اصلا سو باز سور اون ابروش بارتيسيباتيف. اون فولي يعني المواطنين يكونوا هما لا باز. يعني نحب نقولوا نكونوا ان تري دو اونتر المواطنين ولي زوتوريتي، يعني باش نقربوا الاراء نتاعهم لبعضهم بور فوار كومون يعني كما نقولوا نقربوا من الوجهه تاع وجهه النظر تاع الاثنين معناتها باش المواطنين يكونوا زاده مشاركين. اكزاكتومون. ممتاز. جميل. دونك هما باش يكونوا مشاركين. هذا يمكن الاطار العام، لكن الرؤيه الجماليه انا اللي نسال عليها. au fait c'est pas vraiment الرؤيه الجماليه يعني bon ça c'est important mais c'est pas la base de notre travail. احنا la base de notre travail c'est le développement. تنميه اكثر من كل شيء. اكثر من كل شيء.
يعني ديجا احنا غاديكا كي مشي بون هي تبار يعني بوركوا عليه اخترنا تبار بور كومونسي هو سي ان اكزامبل وتبار ولات بلديه en 2015 alors que تبار في عهد الرومان on parlait de municipum تباريتا donc il a fallu في عهد الرومان كانت عندها ستاتيو تاع بلديه توا il a fallu attendre 2015 pour qu'elle recouvre ce statut disons on peut يعني فيها يعني ثم يعني des enjeux كبار يعني هي منطقه que ce soit patrimoine ولا richesse paysagère, richesse naturelle. عندها potentiel كبير et pourtant il n'est pas mis en valeur. Elle est pas mis en valeur. Les Tibaritains, les habitants de Tibar, Tibaria ou la Tibaritains, ils n'ont pas يعني ما ثماش حاجة اللي تخليهم يقعدوا في بلادهم. Une fois il est diplômé يخرج وما يرجعش. Voilà يخرج ما يرجعش. بيعطيني نتائج اليوم تاع المشروع وين وصلتوا؟ وين وصلنا؟ به. احنا في المشروع ديجا dernièrement on était sur terrain bon بعد عملنا enquête sociale qui a touché 10% de la population on a fait des ateliers de médiation avec les enfants باش فسرنا لهم اش معناتها المقاربه التشاركيه اش معناتها لاميناجمون اش معناتها لو ميتي دو بيزاج يعني خدينا تصوراتهم للمنطقه نتاعهم شنو يحبوا شنو ما يحبوش qu'est-ce qu'ils veulent améliorer يعني on a fait un recoupement entre اللي لقينا sur le terrain بالenquête اش قالوا الصغيرات est-ce que les experts خاطر on a toute une équipe d'experts يعني on a fait le recoupement entre les deux خرجنا des axes stratégiques de développement وبعد وتوا on est en train d'élaborer يعني بعد les axes stratégiques اللي خرجنا منهم يعني déjà par exemple فكرة les micro-projets c'était pas à l'eau une idée initiale du projet mais qui لقينا اللي تكونت au cours du projet voilà بالتشارك مع المواطنين on a كما نقولوا établi une liste de micro-projets اللي يجمعوا avec peu de moyens يحسنوا les conditions de vie نتاع les habitants. ممتاز. On est là en train d'élaborer le plan d'aménagement, il est en cours d'élaboration. Et en plus, on aura comme un autre résultat, اللي هو زاد كيف en cours d'élaboration, un guide qu'on appelle best practices guide pour l'aménagement نتاع les municipalités à caractère rural. خاطر déjà تاو في تونس يعني من 2015 لتوا il y a eu création de 86 municipalités à caractère rural يعني كيما تبار 86 بلديه جديده اللي انتم عملتوا لهم كيف ما الجيد فوالا هذوكم كيما الجيد يعني فوالا دليل يعني كي illustre des marches نتاعنا دو مانيير جينيرال وكي دون احنا اش خدمنا كونكريتمون في تبار كوم ان اكزامبل كونكريت. تري بيان. فاطمه تريكي عضو مؤسسه الجمعيه التونسيه لمهندسي ومصممي الفضاءات تبار. انا نعرفها بالاسم اما انت شرحتني لي انا نمشي نشوف ديجا انتم شنو عملتوا. la prochaine fois sur terrain نعيطوا لكم. اوكي لا بروشين فوا سور تيران انا باش نمشي انتو كان انتم كان تحبوا تاخذوا اكثر معلومات على الجمعيه هذيا كان فما كيفاش يتصلوا بكم كان عندكم من باج فيسبوك تحبوا العباد تدخل لها؟ وي عندنا تلايي Tunisia normalement c'est il y a pas 36 Talaye Tunisia. Très bien. Donc TALAE. Très bien, تلقاوها très rapidement. En tout cas احنا نشكركم اللي انتم تبعتونا مده الخمسة دقائق هذوما كالعاده من الاستوديو كونيكتي نتاعنا. ميرسي بوكو ليزيكيب الكل. فاطمه بارك الله فيك اللي جيت بحذانا. ميرسي pour l'invitation. الله يخليك. سكوله في هندسه الصوت قاد ميرسي على الصوره. شكرا الرباب على الاعداد. انا زينب مالكي ما بقى لي كان نقول لكم في الامان.